مرحبا، اليوم عندنا خبر مهم عن تخفيض أسعار أجهزة هونر اللي هي هونر X9b المضاد للكسر. طبعا هذا الهاتف جدا ممتاز، شحن مالته كل زين، شاشة كل زين، النظام هونر تعرفونه كل سريع. أنا ما امدح بيه بس أنا مستخدمة، يعني وشايف، يعني يقول لك اسأل مجرب ولا اسأل حكيم. ذاكرته 256، رامة 18، الشحن السريع مالته 35، معالج مالته جيل السادس كل زين. طبعا سعره 350 كل زين، كان سعره تقريبا 450 اول ما نزل. بالنسبة للهاتف الثاني اللي هو هونر X6a، مثل ما تشوفون صار عليه خصم 10,000 دينار. طبعا هاي اغلب شركات الجملة تبيع بهاي الاسعار. اذا كانت الاسعار اكثر من هاي الاسعار لا تشترون يا شباب. هونر X6a وهونر X9b صار عليهم خصم يا شباب، فانتبهوا انتبهوا. وهاي الاجهزة اذا تاخذها عمرك خسارة اذا تاخذ يعني غيرها، لان مثل ما تعرفون واجهه هونر مستقره وتعطيك مواصفات يعني مناسبة للسعر اللي تدفع بيه، وما راح تخسر بيه او تندم. اذا حبيت الفيديو تابعونا حتى ننشر لكم المزيد عن الهواتف. في امان الله.